Bonjour chers amis, مرحبا بكم من جديد في هاد la vidéo. Donc toujours dans notre premier chapitre les amortissements. Alors في هاد la vidéo غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا l'amortissement, كيفاش كندريسيو le plan d'amortissement et par la suite كيفاش كنكونطابيليزيو l'amortissement, c'est-à-dire كيفاش كنenregistréو la diminution ou bien la dépréciation de la valeur de l'immobilisation sur le journal de l'entreprise. Donc, فيما يخص le calcul de l'amortissement, en fait, كما قلت لكم في la première vidéo, بلي l'amortissement كنديروا l'amortissement باش نكوريجيو la valeur ديال l'immobilisation. C'est-à-dire que l'amortissement correspond à la diminution ou bien la dépréciation de la valeur de l'immobilisation. Donc, la dépréciation تقدر تكون إما constante يعني ثابتة ou bien plus importante sur les premières années que sur les années suivantes. Donc هنا كنلاحظوا بلي عندنا deux types de calcul de l'amortissement ou bien deux modalités de calcul de l'amortissement. L'amortissement constant اللي كيتسمى aussi amortissement linéaire ou bien l'amortissement dégressif qui est aussi amortissement accéléré ou bien amortissement dérogatoire. Donc, شنو هو الفرق ما بين l'amortissement constant ou l'amortissement dégressif? Alors, pour l'amortissement constant, هذاك le montant ou bien هذيك la valeur de la dépréciation كتبقى نفسها في جميع les exercices اللي كيفورميو لينا la durée de vie de l'immobilisation. مثلا عطيناك بلي ليموبيليزاسيون غادي تامورتا سور 5 ans, غتبقى في كل عام مثلا عطينا من ان حتى ان بلس 4 يعني ان بلس 1 ان بلس 2 ان بلس 3 et ان بلس 4 هما 5 ans. alors هذيك لا فالور اللي غادي تفقدها في لاني ان هي نفسها اللي تفقدها في لاني ان بلس في لاني ان بلس 1 هي نفسها في لاني ان بلس 2 اكسيتيرا اكسيتيرا. Donc, فهمنا دابا l'amortissement constant. نشوفو l'amortissement dégressif. L'amortissement dégressif, هذاك le montant de la dépréciation كيكون plus important les premières années que les dernières. C'est-à-dire, مثلا ناخذ نفس المثال, عطينا واحد ليموبيليزاسيون غادي تامورطا على 5 ans. Donc, نقدروا نلقاو في les 3 années يعني les premières n plus 1 et n plus 2 غنلقاو واحد le montant اللي كبير. alors في n plus 3 في n plus 3 et n plus 4 غادي نلقاو واحد le montant اللي صغر من le montant ديال les années الاولين. غادي يبان لكم الفرق مزيان ملي غادي نديرو le plan d'amortissement. دونك دابا لي زامي غادي نشوفوا كيفاش كندريسيو لو بلان دامورتيسمون ملي تيكون عندنا سيستيم دامورتيسمون كونستون. دونك بغيتكم تفرقوا ما بين جوج الحوايج. ملي كتكون عندنا واحد لي موبيليزاسيون شريناها في الاول ديال العام, يعني شريناها او ديبي ديال ليكزارسيس, سيتادير اننا كنكونوا شريناها في شهر واحد, اي اون ايموبيليزاسيون اللي كنكونوا شريناها او كور ديال ليكزارسيس, يعني كنكونوا شريناها في الوسط ديال ليكزارسيس, يعني في اي شهر من غير شهر واحد, شهر 2 شهر 3 شهر 4 كاملين كيتعتبروا راه او كور ديال ليكزارسيس. دونك دابا غادي نشوفوا لو كا ديال اون ايموبيليزاسيون اللي شريناها في الاول ديال العام, غادي نشوفوا كيفاش كنعمروا لو بلان دامورتيسمون. دونك نقراو l'exemple قالوا لينا une machine industrielle acquise le 15 janvier 2009 pour 200 000 dirhams, durée probable d'utilisation 5 ans, et le système d'amortissement est un amortissement constant. السؤال قال لك dresser le plan d'amortissement de cette machine. donc خصنا نعرفوا بعدا شنو هو le plan d'amortissement. donc le plan d'amortissement هو واحد لافيش propre à chaque immobilisation, يعني خاصة بكل immobilisation. donc l'entreprise ملي كتشري اي ماتيريال
وكتدخلو في لاكتيف ديالها. دونك هي كتفتح ليه واحد لافيش. دونك اي ايموبيليزاسيون دخلات لو باتريمون ديال لونتربريز ولا دخلات في لاكتيف، سيتادير دخلات في لاكتيف ديال لونتربريز كتفتح ليها واحد لافيش. هذيك لافيش كيكونوا في يعني كل عام كتشوف شحال لا فالور اللي نقصات فيها، وكتشوف هذاك العام شحال لا فالور الاكطويل ديالها، يعني الفالور الحاليه ديالها. اي سي سا. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا لي زانويتي، شنو هي لا فورمول اللي كنحسبوا بها لي زانويتي. دونك هي هذه لا فورمول. دونك لانويتي كتساوي لنا الفالور دوريجين فوا لو تو اون بورسونتاج فوا ان سور 12. ان كتغوبريزونتي لينا لو نومبر دو موا، يعني عدد ديال الاشهر اللي دوزات عندنا في شاك اني اللي غادي نحسبوا فيها الانويتي. دونك غنحسبوا دونك نشوفوا لا فورمول ديال لو تو ونحسبوه دون نوتر كا. دونك لو تو كيساوي لينا 100 على لا دوري. في نوتر كا لا دوري عندنا 5 سنين، دونك غنديروا 100 على 5. دونك لو تو غادي يعطينا 20%. بون لي زامي دابا غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا لانويتي. الوغ باش نحسبوا لانويتي ديال 2009 غادي تساوي لينا نطبقوا لا فورمول ديال الفالور دوريجين اللي هي 200,000، غادي نضربوها في لو طو اللي ديجا حسبنا اللي هو 20%، وغادي نضربوها في ان يعني النومبر دو موا. الوغ في هاد لو كا مادام حنا شرينا لي موبيليزاسيون في لو 15 جونفي، الوغ كيلكو سوا لو جور ديال لاكيزيسيون كناخذوا لو موا اونتي، يعني كنحسبوا راسنا راح نخدمنا به هذاك لو موا كامل. دونك باش نحسبوا لو نومبر دو موا كاينه واحد لا فورمول كنديروا 12 ناقص هذاك لو موا اللي حنا فيه زائد 1. دونك هنا نديروا 12 ناقص 1 هي 11 زائد 1 هي 12. دونك 12 على 12. دونك 12 على 12 هي 1. دونك نقدروا اننا ما نديروهاش. فوالا عطاتنا لا فالور ديال 40000. بالنسبه لانويتي ديال 2010 غادي تساوي لينا لانويتي ديال 2009. هادشي علاش كيتسمى امورتيسمون كونستون، لانه كيبقى ثابت دورون هاد لي زاني كاملين. حتى ثاني غادي نديرو الفي او فوا 200,000 في 20% في 12 شهر، لان حتى 2010 غدوز عندنا فيها 12 شهر، لانه ما قالوش لينا راه تبعات ولا شي حاجه باش. دونك غادي تبقى عندنا دي موبيليزاسيون دورون هاد لي بيريود كامله مساويه. دونك غادي ندير كوبي كولي باش ما نضيعش الوقت. اي فوالا. دونك غادي نشوفوا كيفاش دابا كنحسبوا لو كومين دامورتيسمون. دونك لو كومين دامورتيسمون هو لا سوم ديال دي زامورتيسمون براتيكي دوبوي لاكيزيسيون دو لي موبيليزاسيون. يعني مثلا قال لك شنو هو الكومين دامورتيسمون في 2011، غادي نجمعوا هاد لي زانويتي اللي ديجا حسبناهم من لا دات ديال لاكيزيسيون. دونك نجمعوا 2009 2010 و2011 يعطينا الكومين ديال 2011. الوغ باش نحسبوا الكومين دامورتيسمون في 2009 شحال غيساوي لينا ميم انويتي، لان ما عندناش واحد لانويتي قبل منها. دونك 40000. الكومين دامورتيسمون في 2010 غادي يساوي لينا هو الكومين دامورتيسمون ديال 2009 زائد لانويتي في 2010. فوالا غادي نكملوا الكومين دامورتيسمون في 2011 شنو غيساوي لينا، والكومين دامورتيسمون في 2010 زائد الانويتي ديال 2011. فوالا الكومين دامورتيسمون في 2012 غيساوي لينا كومين دامورتيسمون في 2011 زائد الانويتي ديال 2012. فوالا غادي نبقاو حتى نوصلوا لا فالور دوريجين، يعني الكومين دامورتيسمون في 2013 غنلقاوه كيساوي لينا الفي او زائد. دونك كما قلت لكم وصلنا ل 200,000. دونك الكومين دامورتيسمون في لاني الاخرى في لا ديرنيير اني كيكون كيساوي لينا الفالور دوريجين. فوالا دابا غنشوفوا كيفاش نحسبوا الفالور نيت دامورتيسمون. دونك الفي ان هي لا فالور اكطويل ديال لي موبيليزاسيون، يعني باش نعرفوا لا فالور اكطويل كنشدوا الفالور دوريجين وكنقصوا منها هذيك لا ديبريسياسيون، يعني الكومين دامورتيسمون في هذيك لاني.
Donc pour 2009 غادي نديرو 200 000 mois l'annuité في 2009. Voilà. 2010 غادي يساوي لينا الفالور دوريجين ناقص كيميل دامورتيسمون في 2009. فوالا في 2011 يساوي لينا الفالور دوريجين ناقص الكيميل دامورتيسمون في 2011. 2012 الفالور دوريجين ناقص الكيميل دامورتيسمون في 2012. et enfin valeur d'origine ديال 2013 valeur d'origine ناقص cumul d'amortissement في 2013. دونك هنايا غادي نوصلوا لا فالور ديال زيرو، يعني الفي هنا في لا ديرنيير اني خصها تكون كتساوي لينا زيرو. عقلوا مزيان، الكيمول دامورتيسمون في لا ديرنيير اني كيساوي لينا الفالور دوريجين ولا في هنا كتساوي لينا زيرو. دونك غادي نشوفوا دابا كيفاش ندريسيو لو بلان، يعني كيفاش نعمروا لو بلان دامورتيسمون في حالات عندنا اون ايموبيليزاسيون اللي شريناها او كور دو ليكزارسيس. فوالا لي زامي، دابا غادي نشوفوا بالنسبه لو كا ديال اون ايموبيليزاسيون اكيز او كور دو لاني، يعني اون ايموبيليزاسيون اللي شريناها في وسط العام. دونك غناخذوا نفس ليكزامبل وغادي نبدلو فيه غير لا دات. دونك عندنا une machine industrielle acquise le 25 octobre 2009 pour 200 000 dirhams, durée probable d'utilisation 5 ans, amortissement comptant. Donc باش نحسبوا la première annuité كنديروا الفالور دوريجين، نكتب لكم حسن، كنضربوها في لو طو اللي 20% ديجا حسبناه. غادي نضربو في لو نومبر دو موا. دونك هنا مدوزاش عندنا 12 شهر لان شريناه في شهر 10. دونك دوزات عندنا شهر 10. قلت لكم كيلكو سوا لو جور اللي شريناها فيه، واخا تكون 25 26 14 اي عدد، يعني كيلكو سوا لو جور كان اون كونط لو موا اونتي، يعني كناخذوا بحال راح نخدمنا بها شهر كامل. دونك كنضربو، دونك خدمنا بها شهر 10 شهر 11 شهر 12 كما قلت لكم الفورمول قبيله. دونك 12 ناقص 10 زائد 1، دونك هي 3. دونك هي 3 على 12 اي فوالا لانويتي ديال 2009. لانويتي ديال 2010، دونك في 2010 ما غادي دوز عندنا بيان سور 12 شهر كامله. دونك الفالور دوريجين غادي نضربوها في لو طو اللي هو 20%. ما غاديش نضربو في ان اللي عندنا لان عندنا 12 على 12 هي 1، ما غاديش تاثر لينا. اي فوالا دونك في 2010 2011 2012 2013 غادي تساوي لينا نفس لا فالور. دونك غادي ندير كوبي كولي حتى لهنا. دونك لانويتي في 2014 غادي تساوي لينا الفالور دوريجين، غادي نضربوها في 20% اللي هو لو طو، وخصنا نضربوها في ان. دونك هنا واش غادي ناخذوا ثاني 12 شهر. على خصنا نتاكدوا واش هذيك لا دوري دو في قربت تسالي ولا مازال. دونك مادام حنا دوزات عندنا 2010 كامل 2011 كامل 2012 كامل 2013 كامل، دونك هاي 4 سنين، وفي 2009 دوزات عندنا 3 شهور، يعني 4 سنين و3 شهور. دونك الا درنا في 2014 ثاني 12 مو غادي نفوتوا لا دوري ديال دوري دو في ديال ليموبيليزاسيون ديال ليوتيليزاسيون اللي هو 5 سنين. دونك غادي نشوفوا غير داك الفرق اللي غادي يكمل لينا غيكمل لينا 5 سنين. دونك حنا ديجا عندنا 4 شهور عندنا 4 سنين و3 اشهر، دونك بقات لينا 9 موا. دونك نديرو 9 sur 12 et voilà. دونك الى لاحظتوا عندنا 2000 لانويتي في 2009 ولانويتي في 2014 الا جمعناهم غادي يساويو لينا لانويتي لي زوتر انويتي بحال لي زوتر انويتي. دونك 30000 زائد 10000 تساوي لينا 40000. دونك دائما هاد جوج كيكونوا كيكملوا بعضياتهم. فوالا دابا غادي نحسبوا الكيمين دامورتيسمون كما وريتكم في الاول. دونك بالنسبه ل 2009 غيكون كيساوي لينا 10000 لان ما كاينش قبل منها شي حاجه. في 2010
غادي يساوي لينا الكيمين دامورتيسمون ديال 2009 زائد لانويتي ديال 2010. الكيمين دامورتيسمون في 2011 يساوي لينا الكيمين دامورتيسمون في 2010 زائد الانويتي في 2011. فوالا. الكيمين دامورتيسمون في 2012 يساوي الكيمين دامورتيسمون في 2011 زائد لانويتي ديال 2012. فوالا. الكيمين دامورتيسمون في 2013 غادي يساوي لينا الكيمين دامورتيسمون في 2012 زائد الانويتي ديال 2013. اي كيمين دامورتيسمون في 2014 يساوي الكيمين دامورتيسمون ديال 2013 زائد الانويتي ديال 2014. دونك فوالا كما قلت لكم في لا فيديو، كما قلت لكم في قبيله، يعني بلي في الاخر ديال في لاني الاخرى الكيمين دامورتيسمون كيكون كيساوي لينا الفالور دوريجين. دونك غنحسبوا دابا الفينا كتساوي لينا الفي او الفالور دوريجين ناقص الكيمين دامورتيسمون. فوالا غادي نحسبوا ديال لاني الثانيه يساوي لينا في او ناقص الكيمين دامورتيسمون ديال 2010. فوالا. في 2011 يساوي لينا الفي او ناقص الكيمين دامورتيسمون في 2011. 2012 يساوي لينا الفي او ناقص الكيمين دامورتيسمون في 2012. في 2013 غادي يساوي لينا الفي او ناقص الكيمين دامورتيسمون ديال 2013. اي اونفان الكيمين دامورتيسمون في 2014 يساوي لينا الفي او ناقص الكيمين دامورتيسمون في 2014. اي فوالا تاني وصلنا لا فالور ديال زيرو كما قلت لكم قبيله. اي فوالا سي تو pour le dressage du plan d'amortissement بالنسبه لو مود كونستون. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش كنكونطابيليزيو هاد لا ديبريسياسيون. دونك لي زامي هذه هي ليكريتور اللي كنديرو ملي كيكون عندنا سيستيم دامورتيسمون كونستون. دونك لا كونطابيليزاسيون ديال لامورتيسمون كتسم جوج يعني جوج لي بارتي. لا بروميير بارتي كنكونستاتيو هذيك لا شارج كوريسبون على كونسوماسيون ديال اون ايموبيليزاسيون. دونك بما ان لونتربريز كتكونسومي واحد البارتي من ليموبيليزاسيون، دونك il faut انها انغيستريها كوم اون شارج عليها بحال في لا دوزيام بارتي كنكريديتيو لو كونت امورتيسمون اللي كي امورتيسمون دو سميه ديال هذاك الماتيريال. دونك دون نوتر كا كانت عندنا ماشين اندستريال، دونك كتدخل في لو كونت ديال الماتيريال واوتياج. اي فوالا لو مونطون درنا 40000 لانه هما طلبوا منا مثلا انا درت enregistré l'annuité ديال 2009. دونك بالنسبه للبروميير كا كنا خدينا اون ايموبيليزاسيون اللي شريناها في اول العام. دونك ملي حسبنا الانويتي كانت خرجت لنا 40000. اي غادي نشوفوا في لو دوزيام كا ديال الايموبيليزاسيون اللي شريناها او كور ديال ليكزارسيس. دونك شنو تبدلت لينا غير لا فالور لانهم بجوجهم يعني اكزارسيس فيه خاص بالسيستيم دامورتيسمون كونستون. دونك تكون عندنا ميم اكريتور تبدلوا غير لي مونطون. حاجه اخرى خصكم تعرفوها في هذاك لو بروميير كونت ديال الشارج، اما يعني دائما غيبقى نفس ليكريتور، غتكون عندكم دوتاسيون او امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كتبدل غير هذيك كوربوريل، يعني على حسب لي موبيليزاسيون واش غتكون اون نون فالور، اي حاجه فيها فري غادي تدخل في اون نون فالور. لي بروفي وداكشي كيدخلوا في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل انكوربوريل عفوا، و لي زيموبيليزاسيون كوربوريل بحال لي ماشين لي كاميونيت اكسيتيرا. دونك عندنا 3 كونت بوسيبل، اما كتكون عندنا دوتاسيون aux amortissements des immobilisations au non valeur او لا انكوربوريل ولا كوربوريل. بالنسبه لا بارتي الثانيه على حسب السميه ديال لو ماتيريال.
دونك دائما كيكون امورتيسمون دو كتشوفوا على حسب لو ماتيريال اللي كاين. دونك هذه هي لي كريتور الخاصه بالامورتيسمون كونستون. كنظن بلي قلت لكم عليها اي حاجه. اي فوالا كنظن بلي سا سوفي بور هاد لا فيديو. في لا فيديو الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا لو سيستيم d'amortissement dégressif, غنشوفوا كيفاش ندريسيو لو بلان d'amortissement et par la suite on va voir comment comptabiliser l'amortissement dans ce cas. Et voilà, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker, de la partager avec vos amis. Aussi, خليو سبسكرايب وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي فيديو كنحطو في القناه ديالي. اي او revoir.